السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ طبعا احنا النهارده رايحين راس البر بقى ومية بقى وحاجات من دي وكده. ويا ريت بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وايه تاني الاشعارات. بصوا دي مرات اخويا هي. احنا رايحين راس البر كده. انا اول ما اعمل معاكم مقدمه كده في الشارع والناس قاعده تتفرج علينا ويعني واخر روقان. احنا كده نروح بقى راس البر بقى واوريكم دمياط بقى. دمياط طبعا بقى اللي مش من دمياط هيشوف دمياط بقى دلوقتي. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس واوريكم بقى الرحله بتاعتنا كلها. دلوقتي بقى بنات اخويا هم اللي معايا برضو هم كلهم معايا برضو. طبعا بقى انا هوريهولكم برضو على حقيقتهم بقى ما يقلعوا كده يخشوا الميه هوريهم. وابو الماس معانا اهوت برضو اهوت قاعد سرحان قاعد سرحان. دلوقتي اللي واقفه اهوت واقفه في الموقع بتاع راس البر كده. وسامه برضو معانا هي معانا في كل حته سامه اهي وبطه. بنوصل بقى كده وهركب بقى كده العربيه واوريكم برضو احنا ماشيين الطريق عامل ازاي برضو. اول ما تدخل راس البر كده انا مش عارفين سامعين ولا شايفين قبل العربية، مش عارفين نتكلم حاجة. شايفين زي كده اول ما ندخل راس البر شايفين بقى المنظر عامل ازاي. شايفين بقى المراكب بقى لما نوصل بقى كده اوريكم برضو بداية الرحلة بتاعتنا بقى كده. كده بداية الرحلة بتاعتنا بقى زي ما انتم شايفين.
مدخل كده البحر اهوت. شايفين بقى شايفين بقى الفلل بقى عامله ازاي. كلنا ماشيين ازاي، شايفين عاملين ازاي يا جماعه. احنا كده طريق اهوت اللي احنا بقى رايحين كده على البحر، وياسمين اختي معايا برضو وجوزها، وحسن برضو مش اهوت. شايفين المنظر عامل ازاي، منظر جامد. شايفين بقى الهوا، هقول لكم بقى الهوا بقى المس والعيال. شايفين المنظر، وبطه وسما وسجود وفريده من ضمن ولاد اخويا ومحمد والمسا هم. شايفين بقى احنا كده في الميه اهوت. لابسين الهدوم الداخليه كده في الميه عشان احنا مجبناش مايوهات يعني وكده، قلنا بقى هنجيبهم يعني وكده. زي ما انتم شايفين بقى كده، شايفين المنظر. سجود اهي، سجود بقى اكتر واحده شبهي. محمد والمسا هم. شايفين بقى منظر الميه عامل ازاي، شايفين الناس وبيقولك في كورونا. بس برضو الاحتياطات برضو واجب يعني وكده، ما علينا. شايفين بقى المنظر عامل ازاي، وبطه خايفه من الميه خالص. انا مش عارفه انت سامعيني ولا لا من صوت الميه. وشايفين بقى دي بقى اللي ماسكيننا فوق الحاجه. شايفين بقى المنظر عامل ازاي، شايفين الناس عامل ازاي. ده احمد جوز اختي كده هو جايب بياتين، انا بعرفكم يعني على العيله كلها اهو. الناس رايحه بقى هنا. شايفين المنظر عامل ازاي، شايفين صوت الميه عامل ازاي. انا مش عارفه انتوا كده سامعيني يعني ولا ايه. شايفين المنظر عامل ازاي يا جماعه. بصراحه اليوم جميل قوي. انا كده حاطه فوطه كده على دماغي عشان اشوفكم وتشوفوا اشوف الشمس يعني ضربت في دماغي في التليفون مانيش شايفه. شايفين سما عامله ازاي. شايفين المنظر يا جماعه عامل ازاي، والله العظيم المنظر تحفه. احنا كده اجرنا شمسيه وقاعدين كده قدام الميه. شايفين بقى المنظر، بس انا كده دلوقتي في قلب الميه. كده يا جماعه بقى الحمد لله الرحله بتاعتنا بقى عدت على خير والحمد لله. شايفين بقى المنظر بقى بالليل، قلت اوريه لكم بقى قبل ما امشي كده بقى ونودع بقى النهارده كده، نودع بقى راس البر. شايفين بقى المنظر عامل ازاي بالليل، وشايفين البحر اهو، البحر ورانا اهو. طبعا بقى الدنيا عتمه كده يعني، هنا النور كده. شايفين بقى، شايفين السجود بتعمل لكم باي. هي مش شايفينك يا اسبوع. بنطلع كده قدام بس كده. شايفين بقى المنظر بقى بجد تحفه بالليل قوي. شايفين بس قاعده بقى وايه. شايفين بقى الدنيا جميله قوي. شايفين احنا بقى كده هنمشي بقى. شايفين بقى الناس طبعا ابو المس اهوت. شايفين المنظر عامل ازاي. فريده ومحمد شايفين كده بقى. لكم مع السلامه، واشوفكم في فيديو جديد. متنسوش تحطوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وقولوا رايكم في الفيديو النهارده ده. ومع السلامه.